هانتوما البنات لقيتوني دابا كنقاد في الفليسه، وهذا هادو les bracelets اللي بغات. ما تديوش على دروينه، كاين الباليزه، هاد الباليزه الكرتونه، هذيك الباليزه الاخرى، الروين. صافي صافي. هنايا قديت ليها les bracelets هنايا، ودابا حاطه كلشي قدامي باش نشوف شنو نهز، شنو نخلي وكلشي. سمحوا لي، انا عاد غنقول لكم السلام عليكم، لان ديك الفيديو كنت مسجله فيه الصوت، وهادو ملتقطات اولا صور والفيديوهات من حنينه ديال العروسه، الله يكمل عليها بالخير. هادي cliente وفيه، انا كيعجبوني كليانات الوفيات. كما كتلاحظوا انا هنا جيت للدار بعدا، قاديت الجليسه، خلطت الحنينه. خا انا ملي كانت الدار عامرة عرفتي معنيش مع ديك الاجواء، كيعجبني نمشي صراحة شوية بكري ونقاد ليها الجليسه وكلشي، ولكن la faute زعما ال retard ماشي من عندي. انا ملي كنكون مثلا عندي خدمة اخرى اولا شي حاجه، حيت كما كنقول لكم انا دائما انا ما كنشدش غير client واحد. الا مثلا كانوا مباعدين في الوقت وهذا، علاش لا غنحرم رزقي باش انني نشد غير cliente وحده ونبقى عاصره عندها، surtout الجليسه، لان كما كنقول لكم دائما البنات الجليسه، لان شحال من بنت كتكون كتقرا ومتبعني وكتقول بغيت ندير الجلسة، بغيت ندير لها كذا، كنصحها من قلبي كنقول لها الجلسة غير خليها، لان الجلسة كتشد الوقت، حيت ملي كتكون نقاشه كتمشي عندك مثلا السيدة عندها مناسبة، كتمشي حتى كتكون واجد، تقدر كاع حتى كتدخل الا كنتي motorisée اولا كنتي قريبه، لا تقدر كاع تكون غاده في الطريق هي من الصالون للدار، غتمشي وغتلاقاو وتخلطي لها حنينه وتخدمي تسالي الحنينه للبنات وغتمشي بحال. الا كانت عندك الجلسة اولا هذا، خصك لا تمشي قبل الوقت، قبل ما تمشي العروسة وتقادي الجليسه، وراك عارفه يعني خص اللي يهبط معك اللي يطلع معك عندها، عاد تفرشيها يعني بلا ما ندويك على الظهر، عاد تفرشيها، عاد تخلطي الحنينه، عاد تحني لها، وملي تحني لها خصك تجلسي تسناي حتى تسالي هي على خاطرها، لان مادام انها كاريها ما يمكنش انك انت تنوضي وتزربي عليها وتقول لها نوضي نوضي الله يعاون الله يعاون خصني ندير الجلسة، راه impossible. كاينين الناس اللي متفاهمين، une fois qu'il faut que سالات كتقول لك صافي غتمشي، ها هي الجلسة غير صافي غير جمعها صافي ساكل، كتقول لك لا اختي مازال باغي نبقاو جالسين، بقى عاصره عليك تما، كتبقاي جالسة وتسناي تسالي عاد جمعها تمشي فحالك. يعني هادو هما الفوارق بين الجميع، يعني خص يكون عندك الوقت ديالك يكون disponible، ماشي انت عندك القراية، تقدر مثلا عندك القراية وقت اللي عندك امتحان تقدر تمشي تضربي bricole، تكوني انت déjà مبريباريه وحافظه وكلشي، تقدري تضربي bricole وترجعي، ماشي تبقاي جالسة عاصره عليها. فهمتوني؟ انا الجلسة براسي درتها تساليت les stages، تساليت الباك، تساليت كلشي. المهم هذه غير entre parenthèses، وانتم يبقى لكم le choix، انا كنعطيكم شنو كاين. انا كما كنقول لكم ملي كتكون مثلا جوج clientes، تقدر مثلا انا دابا ديال العروسة الاولى عندي مثلا حنينه ديال 7 شهور، كنمشي عند العروسة هي الاولى كنقاد لها الجليسه، لان علاش؟ باش هي تكون كاع لا تعطلت انا، المهم هي كاينه الجليسه، غتمشي غتجلس غتصور هذا بين ما تجي، ماشي انت مثلا الدار عامرة وانت جاية retard وجاية كلك كتنهجي وكلك كتعرقي وعاد تبقاي تقدي لها الجلسة وعباد الله كيشوفوا، يعني ما غتجيش وتبقى غير مستريسياك في التليفون وما غيعجبهاش الحال. اللهم هكا سبقوا لها مثلا الجليسه وسيري خدمي على راسك ورجعي وعاد كملي ليها، ولكن في واخا هكا كنمشي زعما سبقتي لها الجلسة كتجلسي، راه حنا كندويو على مثلا retard ديال نص ساعة، retard كاع maximum ساعة، ماشي تجلسي لها 3 سوايع 4 سوايع تجي ديال ال retard، راه الناس حتى هما غيبغيو يمشيو في حالاتهم. هادشي غير بين قوسين. ولكن الا كنتي مثلا تشدك لي مثلا وحده قالت لك بغيت مع الجوج، الاخرى كتقول مورا العصر، ماشي وحده قالت لك بغات مع الجوج، الاخرى قالت لك مع الثلاثة وغتشديهم، راه ما غيقدكش الوقت، راه انت لا تبقاي في واحد stress وما غيبقاو يعيطوا لك الو فينك الو فينك الو فينك، وديك stress انا كنولي كل كنترعد بالاعصاب، ما نكذبش عليكم، كنولي كاع نكره الحالة. والحمد لله ربي ما كيحشمنيش، كنصدق مفرحة هاد الناس ومفرحه هاد الناس وبخير، لان هاد الحنة هادي كلها شنو هي الاساس ديالها؟ هي انك كتفرحي الناس بها وصافي، الله يرزقنا اجرها، هذا ما نطلبوه من الله. وكما كتلاحظوا انا خليت لكم الفيديو غادي، هذه كما قلت لكم cliente ديالي نقشت لختها في عرسها، وكانوا كيحنيو عندي قبل ما يتزوجوا بجوج، يعني كانوا كيجيو عندي حدا المعرض، وخصوصا في الاعياد وكيشدوا النوبة حتى ل5 الصباح 4 الصباح وكيحنيو، ولا لا يخطيهم. هادو هما les clientes اللي هما وفيين، وكذلك انت راه ما كيجي بنادم انه يبقى معك، وانما تعاملك زوين قبل خدمتك زوينة وقبل كلشي، تعاملك زوين، خدمة زوينة، كتخدمي حنينه، زعما كتقنيها وكتعطي كل الحب ديالك ووقتك باش انك تخدمي، ماشي خرج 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 حيت واقف عليك client اخر خصك تربحي مع هذا 10 درهم وهذا مع 10 درهم. سمحي لي انا نخدم شوية عليا، هذاك ما غيخلصنيش الحجر والاخر غيخلصني الفلوس، منها كنصفي بيني وبين اللي خلقي، ومنها هكا كنكسب des clientes اللي ابديين. وهذه مثلا تقدر تسولها شي وحده اخرى تقول واش كتعرفي شي نقاشه، تقول لها اييه وتعطيها نمرتي، يعني فهمتوني. صافي راه هي النقيشه كما درت ليها كما قلت لكم، هذه كما قلت لكم نقشت لختها في العرس. وهادو هما كيديروا واحد القاعدة، مثلا هي عندها العرس نهار السبت، هي راه ليلة الحنة دارتها نهار الخميس. والغد ليه الجمعة كنمشي نحني لماماها وخوتها وداكشي زعما اللي كيكونوا كيشقاو باش السبت كيكون العرس. هذا ما كان. هانتوما هنا من بعد ما حنيت العروسة كما قلت لكم كانت عندي الكليسه ب les accessoires و les bracelets وداكشي. حنينا العروسة كما قلت لكم، هي راه اختها اللي قالت لي اجي، ملي جيت لقيت الدار عامرة وياكم عارفين والضيق وداكشي، عاد كتبقاي تقادي وبنادم كيشوف، تبغي غير تحطي باليزه فوق السداري خصك تنوضي شي واحد مشطبك حلا وصافي صافي. المهم دازت الليلة زوينة. هنايا الغد ليه، انا الغد ليه بعد ما ساليت لها مشيت نقش لماماها واختها، لان اختها اللي كنت حنيت لها في عرسها دابا حاليا حامله تكون ولدات. هادشي راه كنحط لكم انا، هادشي راه retard. شجعوني في les commentaires، نبقى نحط لكم les vidéos، نبقى نتموتيفا ان شاء الله، نبقى نحط لكم كل نهار فيديو. هنايا كما قلت لكم بعد ما جيت لقيتها ما شاء الله نضرات لها الحنينه وصورتها، ومازال الغد ليه راه غتزيد تنضر على هكا، والله يكمل عليها بالخير.